صحيح، bon، ال10 دقائق الاخرانيين vu حتى les blessures و les changements cause les blessures، ما الحقيقة ما كانوش متوقعين. يعطيهم الصحة الاولاد، عملوا معناها volume de jeu باهي برشا. شوف، راه باش تلعب ضد CSS في صفاقس بال volume de jeu هذاك وطلع عليها الفوق وبال les occasions اللي خلقناهم، لعبنا يمين يسار، كره في القاعه، راهو c'est normal باش يكون فما شوية تعب. ماتش نتعلموا منه برشا، الاولاد ما قصروش، يعطيهم الصحة الكل. Malheureusement معناها شوية manque d'expérience في quelques détails هما اللي رجحوا معناها كفه نادي الرياضي الصفاقسي. مبروك لهم الانتصار، وان شاء الله اخويا احنا علينا كان بالخدمة والصبر، وان شاء الله ربي في الثنية صحيحه ان شاء الله.